السلام عليكم اعزائي المشاهدين، واهلا وسهلا بكم، ورمضان كريم عليكم وعلى عوائلكم ان شاء الله، والله يتقبل صالح الاعمال ان شاء الله، قيامكم صيامكم بحق محمد وال محمد. احنا نريد نبين عن النسوان انواع هي، فلا حد يقول هسه هذا الملا مچلب، يعني النسوان، لان هاي قضية اجتماعية وكثير من الناس تعاني من عندها، واكو ناس لا ما تعاني من عندها. زين، فاحنا نريد نتطرق لها اليوم، وانا اتكلم وياكم باللهجة الشعبية احسن، حتى اللي يعرف واللي ما يعرف هم يعرف. لهجتنا الشعبية حلوة، اذا تكلم وياه بالفصيح يدوخ، يقول لك شو قاعد يقول هذا، ما يفتهم الشغلة. فهي شاملة ان شاء الله، واسال الله ان شاء الله يوفقكم وعوائلكم، يستر عليها ويستر على جميع يعني اقربائكم واحبائكم.